السلام عليكم les cyclistes amateurs، معنا les doubles امين، ماشي les doubles dragons، ماشي les doubles jumeaux، ماشي les doubles canon، ماشي les doubles whisky تاع البارفان. معنا les doubles امين في زوج في البيار comme par hasard. Voilà هذا le nouveau abonné تاعنا هنا. Bon راك تعرفت عليا اليوم، راك درت l'entraînement في 5 juillet، on est 4 jour تاع رمضان. Comment ça s'est passé l'entraînement؟ والله ما شاء الله، كما تقول جرينا رمضان دوكا entraînement خفيف تاع رمضان، هو الفطور نديرو entraînement. ان شاء الله، ان شاء الله تكون معنا في circuit. ان شاء الله. ان شاء الله. يا راكم تشوفوا الجماعه، y a tout le temps des nouveaux abonnés، y a tout le temps des surprises مع les cyclistes amateurs، والحمد لله y a de plus en plus de jeunes راهم يجيو معنا، ما كاش وكاين même الكبار، ما بالك تقولوا حقرناكم ولا رواحوا معنا، كي الكبار كي الصغار، y a tous les âges. هذا هو le charme des cyclistes amateurs، كاع يجيو معنا، les portes sont ouvertes، اللي يجري معانا، اللي يمشي بالعقل معانا، اللي عنده vélo course، VTT، ارواحوا معانا اونطرينيو شوية في رمضان، وعندكم في مور رمضان très beau circuit. ويعطيكم الصحة وشكرا على حسن المشاهده، والسلام عليكم ورحمة الله.